من أجل تعزيز الأمن على ساحل بحر أزوف في ماريوبل وبريديانسك، شرعت دائرة حرس الحدود الأوكرانية في بناء قواعد بحرية جديدة تراعي فيها معايير الناتو وتحوي تجهيزات ومعدات حديثة ومتطورة. ما مدى تأثير هذه التحديثات على سير عمل وحدات خفر السواحل وحرس الحدود؟ في التقرير التالي. لا تحتاج وحدة الرد السريع في مفرزة ماريوبل البحرية إلا لبضع دقائق كي تكون على أهبة الاستعداد القتالي الكامل. تحت سيطرتها تقع الحدود البحرية لمنطقة أزوف، حيث تنفذ دوريات منتظمة على مدار الساعة يقطع خلالها كل زورق أكثر من 100 ميل بحري في الأسبوع. هذه التحديثات من شأنها رفع كفاءة القدرات التشغيلية والتقنية لخفر السواحل، مما يساهم في زيادة قدرتنا على التنقل لمواجهة أي اعتداءات في بحر أزوف ومحاولات احتلاله من الجانب الروسي. قبل 6 سنوات انتقل هذا الفصيل في خفر السواحل من بالاكلافا إلى إقليم دونيتسك بسبب عدم توفر البنية التحتية اللازمة في ماريوبل. كنا بحاجة إلى إنشاء قواعد بحرية حديثة لسفننا وزوارقنا، وكنا أيضا بحاجة إلى الأفراد المدربين، بالإضافة إلى تطوير أنظمة المراقبة وإنشاء قوة التدخل السريع. يظهر في مخططات المشروع الشكل الذي ستبدو عليه المدينة البحرية الجديدة، فبالإضافة إلى المنشأة ورصيف القوارب أولي اهتمام خاص بالظروف المعيشية لأفراد حرس الحدود. يمول برنامج أمن ومراقبة الحدود من قبل وزارة الخارجية الأمريكية، وقد بدأ بتنفيذه في أوكرانيا منذ عام 2015، ويعد بناء القواعد هو المرحلة التالية من مشروع التعاون الدولي. يعزز مثل هذا المشروع بشكل كبير الأمن البحري لأوكرانيا، ويمكنها من تطبيق قانون البحار الدولي في مياهها، وهذا سينعكس إيجابا على النشاط الاقتصادي. هذا هو السبب في أن برنامجنا يعمل الآن بنشاط على تحديث مرافق البنية التحتية وتعزيز القدرات، وخاصة في مدن مثل ماريوبل، بريديانسك، أوديسا وغيرها. التكلفة الإجمالية للمشروع 4 ملايين دولار أمريكي، ومن المقرر الانتهاء من عمليات البناء في يونيو من العام المقبل.